بعد موت الخليفة الأموي تمر الأندلس بواحدة من أحلك سنين تاريخها، ويعم الخراب والحرب والقتل في الأندلس، وخطر القوط يحلق على الأندلس من الشمال. وفي وسط الضباب ده كله تتبني قلعة ومدينة صغيرة يكون ربنا مقدر لها إنها تكون عاصمة أسبانيا في يوم من الأيام. فيلا بينا نشوف ازاي ان قلعة عربية صغيرة في وسط اسبانيا بقت عاصمتها واهم مدينة فيها. وخليكم معانا للاخر كمان عشان في شوية مفاجآت لازم تتشاف، وفي لمسة مصرية كمان. مدريد هي عاصمة اسبانيا وتاني اكبر مدينة في الاتحاد الاوروبي. بيعيش فيها حاليا 6.7 مليون بني ادم، وطبعا فيها اهم واشهر فرق كرة في العالم وهو ريال مدريد. بس الهري ده كله مش موضوعنا. موضوعنا ان بداية مدريد كانت متواضعة جدا جدا. بس قبل ما نخش في موضوع القرية العربية دي، يا ريت تعمل لنا لايك ومتابعة وتكون شاكر وممنون جدا. مدريد ابتدت في الأول كحصن عربي اتبنى بأمر الأمير الأموي محمد الأول، واللي كانت فترة حكمه ما بين 852 ميلادية لحد 886 ميلادية، وتسمى الحصن مجريد نسبة لمجرى النهر اللي موجود قريب للحصن. ومجريد في الأغلب ده كان تحريف كلمة مجرى باللهجة العربية اللي كانت موجودة في الأندلس في الوقت ده اللي كان اسمها المستعربة. طب دلوقتي ديني نسأل، ليه الأمير محمد الأول بنى حصن في وسط أسبانيا ما بيحميش أي حاجة؟ في الحقيقة إن مدريد اتبنت كقلعة صف أمامي ودفاع أول لمدينة طليطلة، ومدينة طليطلة كانت من أهم وأغنى مدن الأندلس. ومدريد نفسها كانت عبارة عن قرية على تل ملهاش أي أهمية، ولكن التل ده كان يقدر يشوف جبال جوادراما اللي بتفصل ما بين ممالك قشتالة والأندلس. وجبال جوادراما دي جاي اسمها من تحريف الاسم العربي وادي الرمال، وهشرح لكم بعد كده ليه في اسامي كتير جدا في اسبانيا جايه من العربي. ودلوقتي انا واقف على السور من ناحيه التل في المكان اللي موجود ده، وهوريكم المنظر كان عامل ازاي لمنظر الجبال الناحيه التانيه. والحقيقه ان ممالك القوط كانوا استخبوا في الجبال دي بعد فتح الاندلس، وابتدوا اماراتهم في الفتره دي. والفكره كلها انهم من على التل يقدروا يشوفوا جيوش قشتالة من على الجبل، فيقدروا ينزلوا طليطلة انها تحصن نفسها. وطليطلة دي رغم انها تعتبر مدينة مش كبيرة حاليا، لكنها كانت في الفترة دي كانت من اهم واغنى المدن في الاندلس. وكان كل شيء على ما يرام لحد سقوط الدولة الأموية والفتنة اللي حصلت بعدها اللي أدت لدول الطوائف. ودول الطوائف دي عشان ما اطولش عليكم بقت عبارة عن إن كل محافظة استقلت وبقى ليها أمير، والأمراء دول بقوا بيحاربوا بعض. ووقع نسيب مدريد في الصراع ده تحت طائفة طليطلة، واستمر الحال لحد سقوط طليطلة سنة 1085، واللي كان سقوطها صفعة وصدمة كبيرة جدا لملوك الطوائف، لأن من بعد سقوط طليطلة كانت خريطة الأندلس كده وتحولت لكده. يعني الأندلس خسرت أغلب أراضيها، واللي زود الطينة بلة إن كان مع جنود الملك ألفونسو القشتالي اللي حاصر طليطلة جنود من طائفة أشبيلية الأندلسية. والصدمة دي كانت كفيلة إنها تفوق ملوك الطوائف من الهبل اللي هم فيه ده أخيرا، وتخليهم يتحدوا ويوافقوا أخيرا على دخول المرابطين من المغرب للأندلس بعد رفضهم قبل كده، واللي أدى لمعركة الزلاقة اللي انتهت بانتصار يوسف بن تشفين على ألفونسو ملك قشطالة بعد سنة واحدة بس من سقوط طليطلة. وبكده يوقفوا المرابطين الفتنة اللي كانت في الأندلس ويحموها من الزحف القشتالي. بس ما قدروش المسلمين يستردوا طليطلة ومدريد اللي كانت تحتها، وتبقى طليطلة عاصمة قشتالة. وقشتالة دي للتوضيح إحدى ممالك أسبانيا، لأن أسبانيا كانت في الوقت ده متقسمة لعدة ممالك، وقشتالة بعد كده هتبقى أسبانيا كلها بعد ما تتحد مع أقوى ممالك أسبانيا التانية اللي هي أراجون. طب دلوقتي نسأل إيه اللي حصل بقى للسكان اللي كانوا ساكنين في مدريد في الوقت ده؟ وفين المدينة العربية؟ وإزاي تحولت القرية دي للعاصمة في الآخر؟ فخليكم معانا عشان نعرف. في الحقيقة المدينة العربية كانت مكونة من القصر، واللي هو مكانه دلوقتي القصر الملكي الأسباني، وهشرح لكم ليه اتشال القصر ده وموجود دلوقتي القصر اللي موجود حاليا ده.
ولسه كمان فاضل السور اللي كان بيحمي المدينة العربية في الفترة دي، وهوريهولكوا دلوقتي. والمدينة العربية كانت مكونة من مدينة داخل السور، أي مدينة مصغرة، والمدينة اللي هي كمالتها كانت بره السور. بس ثانية واحدة، مدينة ومدينة، واضح إن الناس دي كانت بتتكلم عربي كويس جدا، فواضح إن جد سيرجيو راموس كان بيتكلم عربي أحسن من ناس كتير مننا. الحقيقة إن أسبانيا كانت 80% من سكانها كانوا بيجيدوا العربية، وكمان كانت مركز ثقافي وحضاري في الفترة دي بعد انتقال الدولة الأموية هناك. بس نرجع لموضوعنا، إيه اللي حصل لسكان مدريد الأصليين؟ الحقيقة إن في ناس كتير مشوا للمدن الأندلسية التانية، وفي ناس فضلت قاعدة من اليهود والمسلمين اللي كانوا موجودين في المدينة، وأغلبهم زي ما قلنا كانوا ناس متعلمين، دكاترة ومهندسين، والمهندسين دول أثروا على أسلوب العمارة الأسباني. فتلاقي مثلا مبنى زي المبنى ده اللي موجود في مدريد القديمة، مبني كله بأسلوب المعمار الأوروبي، ولكن في الآخر فيه لمسة إسلامية زي ما يكون المهندس بيمضي عليه. وأسلوب العمارة ده انتشر في كل أسبانيا وسمي بالمداخر، والمداخر دي تحريف كلمة مدشن من العربية، فاتبنت مباني كتير في أسبانيا على الطراز الإسلامي، ده زيادة على التحف المعمارية اللي ورثوها أصلا من الأندلس. وبالسبب ده لسه تأثير الثقافة العربية موجود لحد دلوقتي وملموس في الثقافة الأسبانية، وكمان لسه موجود حوالي 2000 كلمة أصلها عربي في اللغة الأسبانية. لا حتى لغاية دلوقتي بيقولوا إن شاء الله في الأسباني زينا، بس تحولت من إن شاء الله بقت أخلا. ودلوقتي بوريكم أثر كمان أو اللي فاضل منه في المدينة العربية، وهو جامع المدينة. جامع المدينة تحول لكنيسة بعد غزوها، وكانت أول كنيسة في مدريد، لكن الكنيسة دي اتهدت في القرن ال19 لتوسيع الطريق اللي موجود، وده اللي بقى فاضل من الكنيسة أو قواعد الكنيسة اللي موجودة، وبقى جنبيها التمثال اللي واقف في الوضع المخل ده. والأسطورة بتقول إن أنت لو لمست مؤخرته ينوبك الحظ السعيد. ودلوقتي نرجع لقصة مدريد، إيه اللي حولها للعاصمة من قرية صغيرة كده للعاصمة. فالحقيقة بعد ما الأسبان فتحوا طليطلة، تحولت طليطلة لعاصمة قشتالة، أو أكبر مملكة موجودة في أسبانيا، وفضلت عاصمة قشتالة لحد 1561. اللي حصل إن في الفترة دي كان بيحكم أسبانيا واحد اسمه فيليب الثاني، وفيليب الثاني ده كان من عائلة نمساوية اسمها الهابسبرغ، والعيلة دي كانت أملاكها بتحكم أغلب أوروبا ويمكن العالم. فخريطة فيليب الثاني ده زي ما انتم شايفين بيحكم أغلب أجزاء العالم، ده حتى الفلبين سميت على اسمه. ولكن برغم عظم حكمه ده كله كان تعبان من مؤامرات الأمراء في أسبانيا ومشاكلهم، فقرر إن هو يهرب لمدينة صغيرة يكون فيها على الأقل في قصر، وده اللي كان بيميز مدريد إنها مدينة صغيرة وموجود فيها قصر. وقعد في القصر العربي ده، ومن هنا تحولت مدريد لعاصمة أسبانيا. وفي فترة حكم الهابسبورغ أسبانيا دخل أسلوب جديد للمعمار بالذات للأسقف، وهو أسلوب مناسب أكتر لشمال أوروبا، وهتلاقيه زي مجلس المدينة كده، زي مبنى البلدية كده، مبني الأسقف مايلة جدا وشكلها مختلف عن بقية الأسقف اللي موجودة في أسبانيا. وهو الأسلوب ده في الأغلب مناسب أكتر للبلاد اللي بينزل فيها تلج أكتر، لكن ملوش لازمة في أسبانيا. بس ثانية واحدة، مين الشخص اللي قدام التمثال ده؟ في الحقيقة إن الشخص ده يهمنا واتكلمنا عليه قبل كده، اتكلمنا عليه على معركة ليبانتو مع الدولة العثمانية وأسبانيا، ولو ما شفتش الفيديو ده تقدر تشوفه، هبقى سايبه في الوصف. المهم لما تمشي في وسط شوارع مدريد هتلاقي البيوت اللي مبنية سقوفها بالطريقة دي، فهي مبنية في العصر اللي كانت بتحكم فيه العيلة النمساوية دي أسبانيا. طب ليه القصر حاليا شكله ما يديش أي إيحاء لأن هو كان أصله عربي خالص؟ الحقيقة إن بعد موت تشارلز الثاني آخر ملك في عيلة الهابسبرغ، مسك بعديه واحد من عيلة فرنسوية اسمها البوربون، ودي اللي كان بتحكم فرنسا في الوقت ده، وهو الملك فيليب الخامس. وفيليب الخامس أول ما مسك ابتدى يعمل تحديث في القصر، وفي وقته اتحرق القصر سنة 1734،
ومشكوك والله أعلم إن هو اللي سبب الحريقة دي عشان يبني قصر على الأسلوب الفرنساوي. فاتبنى القصر اللي هو موجود حاليا ده، اللي مبني على الشكل الفرنساوي ده. والقصر ده فيه حوالي أكتر من 3000 أوضة، ومش معروف عدد الأوض اللي فيه. والقصر ده رغم كل الأوض دي كلها، العيلة المالكة حاليا مش عايشة فيه من 1931 من بعد الحرب الأهلية. والحرب الأهلية الأسبانية دي قصة طويلة جدا، لو تحبوا أحكيها لكم اكتبوا لي في الكومنتات، وإن شاء الله ممكن أعمل فيديو عليها في الحلقات الجاية. ودلوقتي هوري لكم حاجتين فاجئوني وأنا موجود في مدريد. أول حاجة البوابة الضخمة دي، واسمها لا بويرتا دي الكالا. والكالا واضح جدا إنها جاية من كلمة القلعة بالعربي، والحقيقة إن ده ما كانش مدخل قلعة ولا حاجة، بل هي كانت البوابة اللي منها تؤدي إلى طريق لمدينة اسمها القلعة. واضح جدا من اسمها إنها كانت مدينة عربية قبل كده. والمفاجأة التانية واللمسة المصرية إني لقيت معبد مصري موجود في وسط مدريد. والمعبد ده كان أهدي من الحكومة المصرية سنة 1968 بعد مساعدة أسبانيا في إنقاذ معبد أبو سمبل ومعبد الفيلة بعد بناء السد العالي. وأهدي المعبد ده كهدية لأسبانيا، وهو حاليا موجود على تل قدام القصر الملكي، وتقدر تشوف القصر الملكي بالشكل ده، وده شكل المعبد.